السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ بخير؟ معكم وسيم من مجوهرات السلام، اختصاصنا هو بيع الذهب 18 carats وتنديروا la livraison المغرب كامل. مرحبا والف مرحبا بكم. اليوم جينا ندير لكم واحد ال live خفيف ظريف فيه موديلات زوينين واثمنه زوينه، واللي بغات شي حاجة يكفي انها تواصل معنا في الواتساب 0652 15 78 66، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. اليوم الاخوان ديالي جيت نقدم لكم السريتله واعره، تبارك الله ما شاء الله، سريتله ممتازه، اللهم بارك. كاينين هادو تقالين، كاين هذا الموديل هذا، حطوا شي حاجة باش ما نبقاوش تسمعوا التخرجيج بزاف نتوما. كاين هذا الموديل هذا خفيف، هذا واعر حتى هو، تبارك الله ما شاء الله، ولكن الخف تنلعبوا على الخف. كذلك الناس اللي تتبغي تشري سريتلات بثمن زويون ان شاء الله، والناس عاوتاني تتبغي هادو ناضيين، هادو واعرين، تبارك الله ما شاء الله، غنوريهم لكم. يعني اللي بغات شي حاجة فيهم تواصل معايا في الواتساب، دير capture l'écran وتواصل معنا في الواتساب 0652 15 78 66، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. هانتي يا لاله مولاتي، عندي جوج منقوشين وواحد simple، تيجيو جوج صميين، وهذا ال simple فيهم خطير، تبارك الله ما شاء الله، شوف كي داير الخدمه. كاين كذلك موديلات ديال دكليبر غنعرضوهم عليكم اليوم ان شاء الله باذن الله. هادو قيس ديالهم 6 سنتيم تقريبا، تيجيو ناضيين حتى هما في اللبسه ديالهم. يلا الاخوان بارطاجيو معنا هذا ال live هذا. وكذلك les modèles ديال دياغولد، شكيلات واعرين، تبارك الله ما شاء الله. كذلك عندنا الرادكو ديال العنق ابتداء من 11 غرام تقريبا ولا 12 غرام، ها هي غنوريها لكم ان شاء الله باذن الله. ها هي تتجي يا سلام في اللبسه ديالها، ها هي تيجيو ناضيين، تبارك الله ما شاء الله. وكذلك الناس اللي تيبغيو شي حاجة اللي روميه، ها انتم موديل ديال تيفاني غزال، تبارك الله ما شاء الله. غنتوكلوا على الله وغنبداو لكم ال live ديال اليوم، وغنبداوها بهاد la gourmette ديال تيفاني. تيفاني واعره، تبارك الله ما شاء الله. ها هي التيفين كاين هنا ديال تيفاني، تيجي ناضي، تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لهذا الموديل، هذه راه الغليظة كما تتشوفوا، هذه راه الغليظه. هذه الاخوان ديالي تتبقى لكم الثمن ديالها ب 14700 درهم، مليون و 94 الف ريال. هذه بمليون و 94 الف ريال. شو la gourmette كيفاش داير، حلوة في اللبسه ديالها. مليون و 94 الف ريال هي 1470 ديال الاورو. تتجي غزاله، تبارك الله ما شاء الله. وعندي حتى العنق ديالها اللي بغات 14700 درهم، هذه اللي هي مليون و 94 الف ريال. هاي اللي بغات دير لك capture d'écran وتواصل معنا في الواتساب 0652 15 170 66، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. كاين اخواني الكرام الجرام اختي السبيكه اليوم 750 درهم. كاين هذا الموديل هذا الثمن ديالو 19200 درهم، ولكن تنبيعو ب 830 الفوق. هادو الثمن ديالهم 19200 درهم اللي هي مليون و184 الف ريال، مليون و184 الف ريال. روعه، تبارك الله ما شاء الله. هذا موديل ديال دكليبرا تيجي على شكل dégradé، تيجي لقدام غليظ واللور ديالو رقيق. خلاص الخدمة ديال ال Raisin هذا، شوفوا اللور ديالو الخدمة كيفاش دايره، خدمة ديال ال Raisin، تبارك الله ما شاء الله. الثمن ديالو 19200 درهم اللي هي مليون و184 الف ريال، مليون و184 الف ريال. خطيرين في اللبسه ديالهم تيجيو هادو، اللي عشقاتهم الله يسخر لها فيهم، فنين، تبارك الله ما شاء الله. واللي بغى يزورنا المحل ديالنا في مدينة مكناس، برج مولاي عمر، en face la pharmacie اسماعيليه، ومرحبا بك. شوف شوف على سرتله كي دايرة، سرتله غزاله، بثلاثة بهم اختي بداك الثمن ب 19200. كاين عندي واحد السريتله، هذه بقات وحيده منها، تبارك الله ما شاء الله. اليوم عليها الطلب كبير، جاوني الناس من بعيد داوهم. هذه الثمن ديالها تتبقى ب 16200 درهم اللي هي مليون و124 الف ريال، مليون و124 الف ريال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام اختي، بخير مزيان هانيه، مرحبا بك. هذه الثمن ديالها 16200 درهم اللي هي مليون و124 الف ريال. كاين هذا الموديل هذا، عندي فيهم موديلات بزاف. كاين هذا الموديل هذا بمليون بعدا و124 الف ريال. نشوفوا لكم مسطرة نعطيكم ال diamètre ديالها. بالنسبة لل diamètre ديالها فيها 6.7 تقريبا، هذه فيها 6.7 تقريبا، تتجي واعرة تبارك الله ما شاء الله. 16200 درهم. اش كيداير سكرينيها اللي بغاتها حتى بالاورو، 1620 الاورو تقريبا. هذه ب 1620 ديال الاورو، تتجي ناضيه، تبارك الله ما شاء الله. كاينه عندي هاد السريتله، هذه حتى هي، هذه ناضيه ناضيه ناضيه، الله يسخر اللي صاوبها، مازال ما عرفناش السيد اللي صاوبها. هذه شريتها واجده، تبارك الله ما شاء الله، تتجي ناضيه، اللهم بارك. واحد الزخرفه فيها، واحد الخدمه، غير ال doublage ديالها فن، تبارك الله، زخرافه لداخل، هنا لداخل ديالها زخرافه. ها هي لاله سريتلا روعه، تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة اللي بغات القياس ديالها 6.5، هذه القياس ديالها 6.5، تتجي واعرة. اش كيداير، شوف شوف شوفوا لي التلعليع، اللهم بارك اخواني الكرام، شي حاجة يا سلام. هذه الثمن ديالها 2 المليون و170 الف ريال، هذه الثمن ديالها 2 المليون و170 الف ريال. ها هي الروعه، تبارك الله ما شاء الله. شو كي دايرة. 2,170,000 ريال. تتجي خطيرة في اللبسه ديالها، مضوبله من الداخل. اللي بغات جويجات مرحبا، اللي بغات ثلاثة مرحبا. بالنسبة للقياس كي قلت لكم راه 6.5، 6.5 فيها هذه، 2,170,000 ريال. بغيت gourmette royale، ما بقاتليش اختي، يلاه داتها واحد السيدة قبيلات. هذيك راه الله غيكونوا عندي نهار الاربعاء، غنجيب شي commandات ان شاء الله باذن الله. ولا عجبتك شي حاجة مرحبا. كاين هادو ديال العنبه، هذا الموديل هذا خطير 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 تبارك الله ما شاء الله. موديل ديال العنبه ديال زمان، اللي عنده قياس كبير، اي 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 اي، قياس 7.4 تقريبا، 7.4. اللي عنده القياس كبير ديال اليد ما تيبغيوش يدخلوا الدمالج هكا. هذه اختي نشوف لكم الثمن ديالها. مرحبا مرحبا بالاخوان اللي تيتابعوا مجوهرات السلام، مرحبا والف مرحبا بكم. كاين هذه 2,050,000 ريال، 2,050,000 ريال. مرحبا والف مرحبا بكم. شوف كي دايرة غزاله. اللي بغات دير la capture d'écran وتواصل معنا في الواتساب 0652 15 170 66. ومرحبا اختي، ابتداء من 830 درهم للغرام. الا بغيت شي حاجة مرحبا الف مرحبا بك. حنا تنقولوكش الثمن غير الثمن التسبيكه، تنعطيوك الثمن باش تنبيعوا اختي. مرحبا على الراس ولا اي حاجة بغيتوها. تحياتي لجميع المتابعين اللي تيتابعوا مجوهرات السلام ومرحبا بكم. خواتي كبارين عافاك اختي ايه مرحبا، راه غندوزهم ان شاء الله باذن الله. غنوريكم غير السريتله هادي، نحاول ندوزوها لكم هي الاخرى. هادي واعرة واعرة واعره، واحد la finition، واحد الخدمه، واحد الفن، واحد القرقاع تبارك الله. 2,170,000 ريال، خطيرة خطيره. شوفوا لكم القياس ديالها، القياس ديالها 6.4 تقريبا، 6.4، 6.5، المهم 6.5، 6.4 يلبسوها. 2,170,000 ريال، ولكن راه ثقيلة الصح والعمل والمتانه وزينه وخزينه. 2,170,000 ريال اخواني الكرام. هذه اللي بغات تسكرينيها وتواصل معنا sur واتساب 0652 15 170 66. ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. شي حاجة الروعة الاخوان ديالي. هذه اللي بغاتها تواصل معايا في الواتساب 0652 15 170 66. ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام اخواني الكرام. كيف ما شفتوا هذه السريتله دوزتها لكم المرة الاولى، فيها ثمن مخير. كاين عندي هذه دوزتها لكم هي الاخيره، فيها ثمن مزيان. ها هي دازت باش ندوز لكم سلعه وحده اخرى. بقات هذه، ها هي هذه من راطيها لكم باش اللي عجبتها تواصل معايا في الواتساب. راه هاد البياسات ما تيبقاوش الاخوان. هذه راه فقط ب 14300 درهم، 1,086,000 ريال، 1,086,000 ريال. بالنسبة للمحل ديالنا اختي، حنا في مكناس، برج مولاي عمر، en face la pharmacie اسماعيليه. وكذلك عندنا محل واحد اخر، ها هو bijouterie Gold واسيم، راه عندنا في ويسلان. هذا عندي في ويسلان وعندي واحد في برج مولاي عمر، يعني فين ما ارتحيتي مرحبا. هاد السلعة دابا خلاص اللي تنوريها لكم هي عندي في ويسلان، يعني الناس ديال ويسلان اللي بغاو يزورونا مرحبا بهم. Gold واسيم، قصريه البركه، مرحبا والف مرحبا بكم وتحياتي لجميع المتابعين. بالنسبة la confirmation تنديروها sur واتساب 0652 15 170 66 ومرحبا بكم. هذه ب 14300 درهم، 14300 درهم، ارخص سرتله هي هذه. مازال غنوريكم الرخيصة ديال هذه، 14300 درهم اللي هي 1,086,000 ريال. اللي بغات دير la capture d'écran ومرحبا والف مرحبا. سلسلة التخراميه عندي اختي، انا غندوزها لكم خلاص. هذه العنبه انا دوزتها لكم حتى هي، قياس الاكبر قياس، وحتى اللي بغات من 6.3 ولا 6.4 راه كاينه عندي. كاين bracelet رومي بلا حجر، كاين عندي ال Raisin، الخدمة النقية تبارك الله. عندك اللويز، شنو بغيتي في اللويز اختي؟ اللي بغى فيهم غير جوج ماشي مشكل اختي. سلطانه هي مرحبا بك، تواصلي معايا في الواتساب. عجباتك شي حاجة نبيع لك واحد جوج، ما كاينش غرام د المشكل، مرحبا بكم. يلا الناس اللي ما مابونياش معنا، اول مرة غتدخل عندنا، تابونا معنا باش يبقى يطلع لكم ال live ديالنا وتشوفوا السليعه اللي تندخلوا والاثمنه. ومرحبا بكم على الراس والعين. حنايا ما تسالونا ندير معكم حسن المعاملة ونعطيكم جوده زوينة وباثمنه مناسبه. الاخت اللي سولتني على سنيسله ديال التخرام، ها هي التخرام. التخرام باغيين غير البلدي، البلدي، البلدي vrai، البلدي ما كاينش ما احسن منه، البلدي ما كاينش ما احسن منه. ها هما واحد جوج سنيسلات هنايا، نقلب لكم على شي سنيسله ديال اللويزه. ها هي ها هي، مرحبا مرحبا بالاخوان ديالنا. كاين ها انتم شوفوا واحد السلسلة باللويزه، انا نوريها لكم، ندير معكم ثمن مخير فيها. ها هي اللي جات ليها الصباح ان شاء الله باذن الله، الله يسخر لها فيها. ها هي غتبقى لكم ب 6500 درهم، هذه ب 6500 درهم، 130 الف ريال اللي هي 650 الاورو. 6500، 650 الاورو، 130 الف ريال. بالحق اللي جا ليها غدا الصباح ان شاء الله، هذه ب 130 الف ريال. شوف كي داير، شوف لويزا 18 carats، سلسلة ال gourmette فيها كيف ما تتشوفوا. شوفوا التعليقه كيفاش دايره، الروعة والجمال تبارك الرحمن. شوف كي داير الخدمة. هذه حتى هي غندير لكم فيها promotion زوينة ان شاء الله باذن الله. اللي بغات تهلا في ميمتها وباغي دير رضاها هي، الله يسخر له فيها، غندير لكم فيها ثمن مخير. هذه الثمن ديالها 17700 درهم، 1,154,000 ريال. شوف على السلسلة كي داير، شوف سلسلة الايبي طويلة مع تعليقه مدوبله من الداخل ديالها، 1,154,000 ريال، 17700 درهم اللي هي 1770 الاورو. شوف كي داير، شوف سكريني الحاجة اللي عجبتكم، سكريني وادخلوا عندي الواتساب. 17700 درهم اللي هي 1,154,000 ريال. في ديليفري خارج المغرب؟ غير داخل المغرب اختي. الا كان شي واحد من العائلة ديالك يتكلف لك ب la commande في المغرب نصيفطوها له، ما كاينش كاع هذا المشكل. هادشي اللي تنتعاملوا مع الجاليه، هكا تنتعاملوا. كاين هذه ب 13500 درهم، 1,070,000 ريال. شوف كي داير، 1,070,000 ريال هي 1350 الاورو. شي حاجة واعرة خويا. شحال راه داير الجرام اختي دابا؟ ابتداء 830 درهم. راه كاين اختي موديلات انا تنخلصهم بالجملة ب 1100 درهم، mais هادي لا، ماشي 1000 درهم للغرام. هادو تحسبهم 830، 850، 870. الثمن ديالها 13800 درهم اللي هي مليون و6، 1,070,000 ريال، 1,070,000 ريال. بالنسبة للراد كويس، عندي الراد كويس، غنعطيكم وحيدات وحيدات هنايا. كاينه مثلا هذه فيها 12.7، 12.7 تتقام عليك اختي ب 10800 درهم. هاي ب 10800 درهم اللي هي 1,016,000 ريال، 1,016,000 ريال. تتجي واعرة هذه، رادكو فنه تبارك الله ما شاء الله. وانا غادي نبهركم بواحد الرادكو غليظة عندي هنا في المحل، واعرة هذه، 1,016,000 ريال، تتجي ناضيه في اللبسه ديالها. كاينه عندي وحده اخرى فيها 12.2، تتقام عليكم ب1,007,000 ريال. هذه ب1,007,000 ريال، تتجي واعرة تبارك الله ما شاء الله. سلسلة الويت عندي في المحل الثاني اختي، الثمن ديالها 1,007,000 ريال اللي هي 1350 ديال الاورو، 1350 ديال الاورو، تتجي ناضيه. انا غنبهركم، يلا بارطاجيو معنا باش نزيدوكم في الابهار ان شاء الله باذن الله. الله يسخر للجميع. كاينه هادي واعرة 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 واعره، هادي ما تنسخاش تنبيعها. ها هي اش كيدير، شوف شوف الرادكو كي داير، شوف شوف الخدمة كي دايرة و la finition top تبارك الله ما شاء الله. هذه الثمن ديالها فيها 50 غرام فاصلة جوج تقريبا، تتقام عليك 50 غرام فاصلة جوج، تتقام عليك تقريبا ب4,040,000 ريال. هاي 4,040,000 ريال، ولكن راه ما شاء الله. شوف شوف الخدمة في العرض هنايا، شوف شوف هنا، راه top top تبارك الله ما شاء الله. نضربوا له واحد المسيحه باش تبقى ديما neuve، حيت ملي تيتقاسوا بليد تيبقاو البصمات هنايا، تتبان لك بحال قديمه. ها هي ردوها اللمعة ديالها. شوف شوف شوف، اللهم بارك. شوف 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 ليا، شوف ليا 50 غرام كيفاش تتبان. شوف الروعة والجمال الاخوان، كيفاش جاتكم؟ كيفاش جاتكم؟ شوف شوف الخدمه، شوف يا سلام. هذه اللي بغاتها الاخوان راه عندي في المحل في ويسلام، تواصل معايا في الواتساب 0652 15 170 69 ومرحبا بكم. خلاص، حتى في البرج راه كاين الرادكو عندي تما، اللي بغيتي فيها راه كاينه. بالنسبة لهذه عاوتاني كاينه فيها، تتقام عليك ب2,020,000 ريال. هاي هذه تتقام عاوتاني عليك ب2,020,000 ريال، واعرة تبارك الله ما شاء الله، 2,020,000 ريال. شوف كي داير، هذه عاوتاني ديال الويت، ناضيه تبارك الله ما شاء الله، الخدمة المتقونه. 2,020,000 ريال هي 21,000 درهم. اللي بغات كاين شي رادكو bombé ماشي مسطح؟ كانوا عندي، جبت شي خمسة تقريبا، تباعوا كاملين هذوك. سير بلا رادكو ما تتبقاليش. هذا راه يلاه ال 50 غرام خلاص كانت عندي، هادو الخفافين عاد جاوني اليوم. ما هي الرادكو هنا في القيصري ما تتبقاش اختي عندي كاع نهائيا، نجيبها اليوم 3 ايام 4 ايام تتباع. ودابا الاشكال هو ان ما تلقاوهاش واجده، يعني تيخصنا نطلبوها للصنايعي باش يوجدها لينا. ونزيد نوريكم واحد الهميزه واعرة تبارك الله ما شاء الله. هذا ما عرفتش واحد السيدة واش كونفيرمات معايا عليه ولا لا، mais واعر تبارك الله ما شاء الله، شي حاجة اللي تلبسيها top. شوف شوف القياس ديالو 7 سنتيم تقريبا، هذا تقريبا 6.7 تقريبا في السنتيم ديالو. شوف كي داير، شوف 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 الخدمة كي داير، شوف شوف la finition ديالو كي داير، شوف الداخل ديالو كيفاش داير، top تبارك الله ما شاء الله، خديمه روعه روعه. الاخوان ديالي، لويس شحال واصل؟ وقيلا 21 اختي على ما اظن شي 5500 درهم. هذا اختي شوف، هذا في 35 غرام فاصلة 6، تيتقام عليكم ب2,190,000 ريال. شوف هذا همزه ما تراطيوش، فيه ثمن مخير بالغرام، شي حاجة واعرة ونقيقي نقيقي. شوف الخدمة ديال زمان تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله على هذا الصانع، عطاه واحد البرمة هنايا مبرومه، جاب لها واحد الزخرفه في الجناب ديالها وكذلك في الوسط ديالها، تمتع وبهر. الخدمة ديالها، و déjà فيها جوج fermoir ات في الجناب ديالها. يعني اللي غيجي قياسها هذا الله يسخر لها فيه. تواصل معنا في الواتساب 0652 15 78 66، ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام. هذا الاخوان ديالي الثمن ديالو 2,190,000 ريال، 2,190,000 ريال. اللي عجبها وبغات هاد الهميزه تواصل معنا في الواتساب. نزيد نوريكم كذلك الناس اللي تتسولنا على الرومي. كاين عندي واحد الموديل ديال الجاكوار، هذا موديل ديال الجاكوار واعر تبارك الله ما شاء الله، تا هو اللي بغاتو خدمة متقونه متقونه. هادشي باش تيعجبني الصنايعيه ديالنا تيتقنوا لي ال pièce. هذه الاخوان ب 10000 درهم. شو كي داير موديل فن تبارك الله ما شاء الله، ب 10000 درهم ليا ب 1000 الاورو. شو كي داير؟ يا سلام. وعليكم السلام اختي، كي دايرة؟ مزيان، لاباس عليكم؟ وتحياتي لجميع المتابعين بعدا اللي تيتابعونا، كل واحد يشرفنا من المدينه، ومرحبا بك خويا وسيم. ما تنسانيش عافاك. اختي ناديه الراد كلها صافي، غدا ان شاء الله نحاول، الا كان خدام في la livraison نخرج لك غدا، ما كانش خدامين غدا نصيفط لك نهار الاثنين ان شاء الله. هذه الثمن ديالها 10000 درهم، هي 1000 الاورو، مليون. تيجي واعر تبارك الله ما شاء الله، جاكوار فن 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 تبارك الله. انا من اسبانيا، تحياتي لجميع المتابعين اللي في الجاليه، مرحبا والف مرحبا بكم وتبارك الله عليكم، الله يكبر بكم. هذه اخواني الكرام الثمن ديالها 10000 درهم، هي 1000 الاورو، مليون. تيجي واعر تبارك الله ما شاء الله، لبسه ضخمة فيه وموديل ديال الجاكوار، موديل يا سلام. الرومي تا هو في لبستو حلوه. كاين عندي هذا الموديل ديال تيفاني، هذا الموديل ديال تيفاني عاوتاني قياس ديالو هذا اغلبية غيكون 6 سنتيم، 6 سنتيم. اللي عندها قياس 6 سنتيم ما تفلتش هذا، حيت الثمن ديالو جد مناسب. هذا تيتقام عليكم اخواني الكرام ب 6900 درهم، هذا ب 6900 درهم، 138 الف ريال، هي 690 ديال الاورو. هذا فن فن تبارك الله ما شاء الله. السلسلة بالمي عندي في المحل الثاني اختي، انا توريكم السلعة هذه في المحل الثاني، المحل الاول عندي. كاين عندي هذه الثمن ديالها 6900 درهم. مرحبا بكم. حتى الناس واش كاين شي ناس من مكناس هنايا تيتفرجوا فينا؟ بغينا نعرفوا واش كاينين مكانسه تيتفرجوا فينا، الناس ديال فاس، كازا، الرباط. شوفوا الناس مين تتابعنا، والناس اللي ما abonné ياش معنا دخل ت abonna معنا في la page ديالنا وديروا لنا les j'aime باش هكا la page ديالنا تيزيدوا الناس يتعرفوا علينا. ومرحبا بكم، تحياتي الناس ديال الخميسات، الناس ديال صفرو، السعيديه، سلا، مرحبا، الصويره، la France، مرحبا بكم. وتحياتي للمتابعين اللي عندنا خارج المغرب، مرحبا بكم. انا من طنجه، تحياتي للناس ديال الشمال، باري، وجده، المغرب كامل الحمد لله تيتفرج فينا. زيدوا زيدوا كتبوا لنا هنايا، ديروا لنا التعاليق ديالكم، بغينا التعاليق ديالكم بالجهد. قبيلات كنت داير live في جولد واسم، عندي واحد la page واحدة اخرى بهاد السمية ديال هاد المحل اللي هنا، وكانوا تيتفرجوا فيا شي ثلاثة د الناس، وتفكرت ايامات شحال هادي كانوا يلاه بديت، كانوا تيتفرجوا الناس فيا 10 ديال الناس. هانتوما الحمد لله دابا عندنا متابعين من المغرب كامل، ما كاينش شي بلاصة ما صيفطناش فيها، واللهم لك الحمد. هي الانسان زعما بغى يدير شي حاجة وبغى يوصل، خصو الخدمة الخدمة الخدمه. déjà داك la page ان شاء الله دابا نخدم عليها، وان شاء الله حتى هي تطلع، والله يسخر لينا وليكم، ولكن الانسان ما يملش. كاين يمكن ناس وراه بغيت طوان gourmette ديال اليد. مرحبا اختي، gourmette اينا موديل اللي بغيتي، مرحبا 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 بالمتابعين ديالنا. عزيزه حتى انا مشروع بالقصيره، مرحبا بكم، تحياتي للناس ديال مشروع بالقصيري، مرحبا الف مرحبا بكم. كاين عندي عاوتاني واحد الرادكو ديال العنق ديال اليد، موديل ديال الريزين، انا نوري لكم. كاين عندي هذا الموديل هذا خلاص، هذا موديل روعه تبارك الله ما شاء الله. شوف كي دايرة الخدمة ديالو، la finition ديالو. هنا باش تشوفوا الصورة توضيحيه، العرض ديالو تقريبا فيه شي 0.7 ولا 0.6 في العرض ديال هذا. تجي على ال damier، على الخدمة ديال ال damier واعرة تبارك الله ما شاء الله. mais الطول ديال هادي راه ما تجيش زعما طويله، يعني راه تجي قصيره. هادو بجوج بيهم فيهم ثمن مزيان، اللي بغاتهم ان شاء الله باذن الله. ها هما روعه تبارك الله ما شاء الله، تيجيو ناضيين. وقولوا لي كيفاش تتبان لكم الصورة هنايا، يعني في الفيديو كيفاش تتبان لكم. مثلا هادو غنخليهم لكم فقط ب 3 المليون ونص، واعرين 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 بحال هاد السرير راتكو بلديه، 3 المليون ونص اللي هي 3050 و500 الاورو. 3000 نباله في حدود مليون و70 النباله. اختي كلشي عندي في المحل الثاني هنا، اغلبية تنخدم في الدمالج، تنخدم في السرة 3 7، تنخدم في الرادكو. الرومي ما تنخدمش فيه بزاف، قليل في البياسات هنايا، حيت هنا ال client عندنا عاوتاني عندي client هنايا تيخدموا يبغيو حاجة بلديه. هذه ب 3 المليون ونص اللي هي 300 و 3500 ديال الاورو، 3500 ديال الاورو. شوف كي داير، شوف هذه اللي بغاتها ما تراطيهاش، فيها ثمن مخير ان شاء الله باذن الله، والله يسخر لكم ولينا ولجميع المسلمين. كاين عندي واحد الرادكو عاوتاني خدمة ديال اللويت، هي خدمتها بحال ديال اللويت، عرفت السمية ديالها، ولكن ناضيه هي تبارك الله ما شاء الله. الثمن ديالها 3 المليون و170 الف ريال. ها هي 3 المليون. شوف كي دايرة الخدمه، شوف القدام ديالها، هذا القدام ديالها كيفاش تشوفوا، وهذا الكورميطه ديالها. خلاص هادو 3 المليون و170 الف ريال. شوفوا الخدمة كيفاش الفرق بيناتهم هادي وهادي. ثقيلة يلا دوزت اختي وحده فيها 50 غرام. هادي 3 المليون و100، هادي 3 المليون و170 الف ريال. هادي شوفوا كي دايرة الخدمة، 3 المليون و170 الف ريال. شوفوا ال fermoir ديالها كيفاش داير، تتجي روعه تبارك الله ما شاء الله، شي حاجة غزال. دابا اختي من 830 درهم للفوق. هذه خلاص راه دوزت لكم الثمن ديالها. بالنسبة للخويتمات، الخويتمات عندنا موديلات واعرين هنايا، شوف كي دايرين، ها هي روعه تبارك الله ما شاء الله، موديلات يا سلام. نحاولوا نعطيكم الاثمنه ديالهم. ندوزو لكم الخواتم عاوتاني. كاين مثلا هذا الكبير ديالهم، هذا تيتقام عليكم ب 10000 درهم، ب 1000 الاورو، ولكن راه تقيق تبارك الله ما شاء الله. هذا ب 10000 درهم اللي هي 1000 ديال الاورو، تيجي ناضي تبارك الله ما شاء الله، خديمه ديال دياغولد، شي حاجة يا سلام. كاين هذا الثمن ديالو 5100 درهم اللي هي 510 الاورو، 510 ديال الاورو، تيجي واعر حتى هو تبارك الله ما شاء الله. وكاين هذا الثمن ديالو تيبقى لكم ب 4100 درهم، هذا ب 4100 درهم اللي هي 82000 ريال، تيجي زويون حتى هو في اللبسه. ها هو، ها هي ديال 50 غرام، ها هي 50 غرام فاصلة جوج تقريبا، هانتي 50 غرام فاصلة 14. ها هي واعرة واعرة تبارك الله ما شاء الله، شي حاجة يا سلام. هانتي انا نوريها لك الا بغيتيها مرحبا. 50 غرام فاصلة واحد، قول 50 غرام فاصلة واحد. هانتي تبقى لك بثمن مزيان، كنت مدوزها ب 42000 درهم، تبقى لك ب 4 المليون و30 الف ريال، ب 4 المليون و30 الف ريال 50 غرام. ما تسني تصاوب لك commande، ما تسني شي حاجة، تلقيها واجدة، اجي وقيسي ودي بصحتك وراحتك. نزيد نكمل لكم في الخويتمات. كاين هذا ديال تيفاني واعر، نحاولوا نجبدهم كاملين، اللي عجبت شي حاجة مرحبا. كاين عندي هذا ديال تيفاني ولكن قياسه صغير، يعني القياس ديالو فيه شي 1.7 تقريبا ولا 1.8. هذا الغليظ ديالهم، ها هما هذا الغليظ ديالهم كيف ما تتشوفوا. بالنسبة لهذا الموديل هذا اختي تيبقى لك ب 4600 درهم، 92000 ريال. هذا ب 92000 ريال، 460 ديال الاورو، تيجي واعر. شوف شوف شوف، شوفوا لي التيفاني الخدمة كي دايرة يا سلام، 4600 درهم. كاين عندي موديل واحد اخر تيتقام عليك ب 4600 درهم حتى هو سيدي، ماشي مشكل. هذا ب 4600 درهم، 92000 ريال. خويا الذهب غلا، قليل اللي عنده فلوس، الله يرزق الجميع، امين اختي. هو غلا ولكن والله العظيم الا ملي تجي تشوف تتقول الذهب حسن. هو الله يحسن العوان، راه الجميع الله يحسن العوان باش تشري شي حاجة دابا، ولكن راه الانسان تيعشق، مثلا الانسان راه تيعشق des pièces، حسن ما تشريش شراوط، حسن ما تشري شي حوايج اللي ما عندهمش اهمية، واخا توقفي عليهم ما تلقايش فلوس. مجوهرات اللي تقدري تربحي فيهم، فهمتي؟ يعني الذهب تيبقى زينة وخزينه كيف ما تنقولوا. الانسان اللي تيبغي يستثمر فالاستثمار تيكون على المدى البعيد، ما حال تشري ب 200 مليون ما يخدم لك من هنا 10 سنين، عادي. هاد القضية هادي تقدر فيه 6 المرات وانت تدير faillite. الذهب عاوتاني كذلك، الذهب عاوتاني تقدر تشري هاد العام، العام الجاي هو الذهب لا شفتو هي تيزيد ما تينقص. يعني الذهب حاليا هو تيزيد، من كان ب 100 درهم هو رجع دابا تنهضروا في 1000 درهم، تنهضروا في 1100 درهم، يعني راه تيزيد. وكذلك اي حاجة عاوتاني، الناس اللي عندهم فلوس العقار عاوتاني حتى هما راه تيزيد كيف ما قلت لك انا. المهم الذهب تشري في الاول حاجة تيقول لك زينة، ماشي تيقول لك خزينة هي الاول، تيقول لك زينة وعاد خزينة، يعني غتشري تلبسي وهذا. وكذلك راك تتحطي واحد البركة ديال الفلوس تبقى لك في ذاك الوقيته هذيك، من بعد تقدي تربحي فيه. هو استثمار على المدى البعيد. زيدوا نوريكم اخواني الكرام، كاين عندي الفان كليف ديال العنق، بالنسبة للناس اللي باغيين فان كليف ديال العنق ديال 5، ديال 5 ها هي الثمن ديالها 6800 درهم، هذه ب 6800 درهم اللي هي 680 الاورو. ها هي شوف كي دايرة 6800 درهم، سرات لنا نوريهم لك 6800 درهم اللي هي 136000 ريال. 136 الف ريال هي 680 ديال الاورو. هذه ديال العنق. كاين عندي ديال 3، وحتى اللي بغات ديال 8، 7، اللي بغات نوجدها ليها. اللويز لا ما عنديش اختي حاليا كاع. نوريكم واحد البياسه واعره، واحد gourmette غزاله تبارك الله ما شاء الله. هذه غتبقى لكم ب 17300 درهم. شو على gourmette، شوف شوف، 17300 درهم ليا 1,146,000 ريال. تتجي خطيرة في اللبسه ديالها، 1,146,000 ريال، خطيرة خطيرة تبارك الله ما شاء الله. شو كي دايرة الخدمة ديالها. بالنسبة اللي باغي يعرف الطول ديالها من ال fermoir ديالها لبلاصه الزيادة والنقصان، نقول 20، 21، يعني تقريبا 21 سنتيم. هذه الثمن ديالها 17300 درهم، 1,146,000 ريال، ولكن gourmette الهبال تبارك الله ما شاء الله، 1,146,000 ريال، شي حاجة خطيرة تبارك الله ما شاء الله. اللي بغات دير la capture d'écran وتواصل معنا في الواتساب ومرحبا بكم. هاي كاين هاد la gourmette ديال السمكه، هادي تنعيط لها السمكه، تجي خفيفة ظريفة وجاية عامرة وعاطيه العين. الثمن ديالها 170 الف ريال هي 8500 درهم، 850 ديال الاورو. هذه ب 850 الاورو، واعرة تبارك الله ما شاء الله، تجي ناضيه ناضيه. ها شو اللي بغات دير la capture d'écran وتواصل معنا في الواتساب، تجي يا سلام. هذه كاينين عندي، بلاتي نعبروهم بعدا. هادو فيهم 24 غرام فاصلة 24 غرام فاصلة 8، تيتقاموا عليك ب2,016,000 ريال. هادو ب2,016,000 ريال. بالنسبة لل diamètre ديالهم 6.5 تقريبا، هادو فيهم تقريبا 6.5، 2,016,000 ريال. اللي بغات المبروم وال simple. واش مازال المحل وحده pharmacie اسماعيل؟ مازال عندي هذاك، لا داك تا هو مازال مجوهرة السلام، ما يمكنش نحيدوها، impossible. هذا 2,016,000 ريال هي 2080 ديال الاورو. اللي بغاتو تواصل معنا في الواتساب 0652 15 170 63 ومرحبا بكم عند مجوهرات السلام، واعرين شي حاجة غزاله. وحتى الناس اللي باغيين مثلا des bracelets يكونوا في البلدي. بالنسبة للمحل ديالنا اختي ديال مجوهرات السلام، راه تيتواجد في مدينة مكناس، برج مولاي عمر، en face la pharmacie اسماعيليه. وكاين عندي واحد اخر، كاين عندي في جولد واسيم اللي عندي في قيصرية البركه. ها هو l'adresse ديالنا، اللي بغات تجي تزورنا مرحبا بها في اي وقيته، مرحبا. دابا هاد السلعة تنوريها لكم جولد واسيم، جيو مرحبا بكم على الراس والعين، اي حاجة بغيتوها مرحبا. دخلوا عندي غير الواتساب نعطيكم localisation. بحال هاد الموديل هذا تيتقام عليكم ب2,020,000 ريال. هاد الشكل هذا تيتقام عليك ب2,020,000 ريال اللي هي 21000 درهم. هادي ب21000 درهم، سرتله روعه تبارك الله ما شاء الله. الاخوان غيطفى ليا التليفون ان شاء الله. دابا نعاود لكم واحد ال live قريب ان شاء الله. déjà انا هاد ال live ما كنتش غنديرو، غير قلت توحشنا ال clients ديالنا ونديروه اليوم ان شاء الله. والله يسخر لينا وليكم وتصبحوا على خير، واللهم يسر ولا تعسر.